معها، بس كثير انبسطت بعد ما حكيت معها. الحمد لله على السلامة سلف، والله يوفقك يا رب، وانت نجمتنا وبنحبك كثير ورح نضل حدك دائما ودوما. والساعة 6 تماما رح اطلع من الاستوديو على المطار. مساء الخير ليان. مساء النور، ايش هالتقديم الرائع؟ ايش كيفك؟ انا كثير منيحة وكثير مشتاقة لكم، ما مصدقة واوصل الاردن عن جد. شو اخبارك؟ الحمد لله تمام، انت كيفك؟ هيك بتصحينا اليوم 7 الصبح؟ والله العظيم انا عن جد I'm very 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 sorry، مش بايدي، بس تاخرت على الطيارة لانه كان في fans بمطار لبنان وتاخرت وانا بتصور معهم وهيك وهيك وراحت علي الطيارة. وراح طيارة كرمال هيك يعني. طيب ليان، بدي اطلب من كل الاشخاص اللي عم يسمعونا هلا وكل الاشخاص الموجودين عم يتجولوا بسياراتهم بعمان وعم يسمعونا يلاقونا الساعة 6. هلا انت مش رح تطلعي من المطار الا لاوصل، وبخلص 6 من هون بدي ثلث ساعة نص ساعة لاوصل على 6، 6:30 لاقونا بمطار الملكة عالية لاستقبال ليان، صح؟ اكيد لازم، عن جد لازم، لاني انا مشتاقة للاردن ومشتاقه لكل حد بالاردن. خلص بدي اسمع حكي اردني على المضبوط يعني. تسمع حكي اردني على المضبوط. هن فرقوك الاردنيين من الاول، تسلمي لي. والله فرقوني، واحد اول prime وواحد سابع prime يعني. لطشي. حيطلع تلطيشك على راسي. حيطلع، لا لا هلا اليوم ما في تلطيش، هاليومين بالاستوديو حنحكي على راحتنا. ليان بدي اقول لك الحمد لله على السلامة، وان شاء الله بنشوفك بالمطار، وسلمي لي على ماما وانتبهي على حالك كثير. قلبي، الله يسلمك. وما بدي اياك تكوني زعلانة من ولا اي شيء صار، لانه صدقني ال support اللي عم بشوفه هلا ما عم بنسيني اي شيء ممكن يزعلني اصلا، مش فارق علي ولا اي شيء. الحمد لله الحمد لله، وان شاء الله دائما بتضلي مبسوطة، وهي الضحكة ان شاء الله دائما بتضل مرسومه، وبنشوفك بنشوفك على الساعة 6 اذا الله راد مباشرة بالمطار. أكيد. شو بتقولي لكل اللي عم يسمعونا هلا يلاقوكي بالمطار؟ يلا ليان. بقول لهم اني انا كثير كثير بحبهم وكثير مشتاقة لكل اردني موجود بالاردن وكل فلسطيني موجود بالاردن. بدي اياكم كلكم تيجوا، لانه هذا اول استقبال لإلي بعد خروجي من ستار اكاديمي، وانا يعني بتمنى اني اكون رفعت راسكم كلكم، وبتمنى تكونوا فخورين فيي. I love you all so much. عن جد thank you كثير لل support. ليان خليني خبرك، الصبح لما رحنا كان في اشخاص جايين من فلسطين بس مشان يشوفوكي. الصبح لما رحت كان في اشخاص جايين خصيصا من فلسطين وجايين من الزرقاء وجايين من المحافظات، وضلوا ناطرين لهلا بالمطار لانه ما قدروا يرجعوا، ما قدروا يرجعوا. بدي اقول لك شيء، هذا مش شيء غريب على الفلسطينية لانهم هم اهل الاصل اصلا. الله يخليك يا رب، وتحية لكل الفلسطينية وكل الاردنية وكل العرب يلي بحبوا ليان وين ما كانوا. وملتقانا على 6:30 الله راد بالمطار. Of course. توصلي بالسلام يا رب. bye bye حبيبي، الله معك. الله معك. ليان بزلميت الساعة 6:30 رح تكون موجودة بمطار الملكة عالية لكل الأشخاص اللي عبالهم يشوفوها، ونكون كلياتنا عم نستقبلها. فيكم تلاقونا. رح أروح لوقفة.